مرحبا. اليوم طبختنا هي طبخة إيطالية على ميسوية. تعالوا شوفوا معي كيف بنعملها. مرحبا، كيف ما قلت لكم اليوم طبختنا هي طبخة إيطالية اللي هي باستا مع 3 أنواع مورتديلا وسبانخ. تعالوا نشوف مكونات طبختنا. عندنا 250 جرام باستا، كوب سبانخ، كاستين ونص حليب، 50 جرام زبدة، معلقة كبيرة طحين، 6 أسنان ثوم مقسمة، معلقة ملح، نص معلقة فلفل، معلقة بهار شاورما، جبنة برمجان، 100 جرام مرتديلا بار، 100 جرام مرتديلا حبش، و100 جرام مرتديلا وز. أول خطوة رح أسويها رح نسلق الباستا، ومنزيد عليهن معلقة ملح صغيرة، ونستنى تنو تغلي. إسا عبال ما تنسلق الباستا أنا بدي أبلش بعملان الصوص تبعنا. الخطوة الأولى بدي هقلي التومة مع المورتديلا. طلع محلى لونه، طلع محلى لون المورتديلا. شوفوا يا حبيبي. قلينا المورتديلا تبعتنا. بدي ابدا هسه بعملان الصوص. اول اشي بنحط زبده، هسه بدنا نحط الطحين، بدنا نحرك تنو يجمد، بعدين بنبلش نحط شوي حليب. والبهارات، يصير شوي نزيد الحليب ونحرك.
نحرك السبانخ مع الصوص لدقيقتين، وبعدين بدنا نحطه كله فوق الباستا تبعتنا. هسه بدي احط المرتدلات فوق المعكرونة البشاميل. يا سلام يا سلام، مسكة طبختنا، مسكة طبختنا. هيك جهزت أكلتنا، بس أنا بحب أزينها بشوية صنوبر. سلام يا سلام. زي دايما أجا الوقت إنه أدوق. جربوها وحطوا صور. إذا عجبتكم حطوا سبسكرايب ولايك.